الهواري العربي، وكنتواجدوا دابا في هاد résidence، كاع les résidences اللي كاين هنا فين خاصهم طريق، خاصهم الواد الحار، خاص مرافق، ما كاين حتى حاجة والو. وسكننا هنا وندمنا، ما كتسوى، ما بقات كتسوى حتى حاجة هاد résidence. ما كاين طريق، ما كاين واد حار، ما كاين مرافق. هنا تتشوف لا قهاوي لا حوانس. علاش؟ الطريق ما كايناش. كانت الطريق كرا الناس دايرين هنا مرافق ويدير، واش بغيت تدخل غير السلعة ديالك ولا حوايجك ولا شحال، حتى واحد ما يبغي يدخل لك لهاد الطريق. انا في سيدي بوزيد وجماعة مولاي عبد الله، وجماعة مولاي عبد الله تبارك الله عليها راه ماشي مخصوصة، راه معروفة على الصعيد لا في المغرب كله راه معروفة الجماعة ديال مولاي عبد الله، راه لاباس عليها. واش هذه تستحق تكون تنتمي لجماعة مولاي عبد الله؟ لا، ماشي معقول. هادشي طريق خايبة، ما فيها ما يتشاف، كرفصة. واش نقول لك، شحال من خطره كيقولوا غنصوبوا غنصوبوا غنصوبوا، مازال الى يومنا هذا راه ما كاين حتى شي حاجه. واش هادشي مقصود؟ واش وعود كانت غير هضره وصافي. اي انتخابات كيجيو كيبداو يقولوا غنديروا غنديروا نصوبوا لكم الطريق، غنديروا، يدوزوا الانتخابات مازال الحالة هي الحاله. يلوحوا التراب شي شويه، تجي الشتا كلشي هادشي يتعرى. هاد الحال كنعانيو مشكل كبير. الطوموبيلات، ها الطوموبيل كان الحالة يرثى لها. كنتوجه الرسالة ديالي للناس المسؤولين هنا، الجماعة، خصهم يشوفوا هاد سيدي بوزيد هذا. ما كايناش في هاد الطريق قليله، راه كاينه حدا الهين وتجي هنا فين مرة شاعله مرة طافيه. ماشي اقصاء انتخابي ولا فهذا اقصاء، لا مقصيه هاد البلاد من بالانتخاب ولا بلا انتخاب. ماشي لا لا، مازال خاصها الاعتبار، خاصها دير شوية الاعتبار لهاد البلاصة هادي. سيدي بوزيد كله منتجع سياحي، ولكن ما عطينوش قيمته، ما عطينوش حقه. صراحة راه ما عطينوش حقه. هاد سيدي بوزيد راه ضايع ضايع، سيدي بوزيد كله. ما كندوش على هاد المنطقه، هاد المنطقة ضايعة اكثر، وسيدي بوزيد راه ضايع. علاش؟ الله اعلم. بزاف منذ سنين، والله اعلم خويا. داكشي كتبقى في شي حاجة في السياسة ولا ما عرفتش، ما فهمت والو. 1000% ماشي شويه، 1000% مكرفسين في هاد الطريق هادي. تيتصاوب الواد، واخا تصاوب الواد احنا بركنا عامين من وراه، داكشي ما مفهومش وصافي، الله اعلم. ما جا عندكم حتى شي مسؤول؟ لا لا لا، والو. والله يهديهم، واش غادي نقول، الله يهديهم علينا وصافي. راه حقره هادي، راه ما كنتسمى انا حقره وصافي، راه حشومه. الدار عند اختي هنا ومقلق عاد باش هما ديما كيتشكاو لي. كنقول لها راني كنسول فلان، كنقول فلان، كيقول لك راه تيتصاوب الواد، راه وغاديه الامور. شوف فينا وشوف من حالنا وشوف من حال هاد سيدي بوزيد ومن هاد البلاصة هادي. راه ديما هكا ديما هكا ديما هكا. هادشي راه ماشي دابا، راه شويه. شوف وقت الشتا ما تليش تعرف مين دوز، كل يولي بلاصة ما وبلاصه باينة وبلاصه الا ما كنتيش حافظ الطريق تخرج على الطوموبيل. هذا هو.